السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طريقة توصيل أو طريقة تشبيك السماعة على الامبليفاير مع وظيفة الأزرار داخل الامبليفاير، وإزاي كمان إنك تتقن الوزنية كويسة وتطلع بنتيجة كويسة من الصوت. في البداية يا شباب بندعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس علشان يوصلك إشعار أول ما ننزل فيديو على محتوى الصوتيات. نخش في الموضوع على طول. انا عندي هنا السماعة. اولا لازم نتأكد اذا كانت السماعة او الهورن بتعمل على نظام الاوم ولا الفولت، وطبعا البيانات بتكون مكتوبة على السماعة على اليونت تبع السماعة زي كده، او ايا كانت. حتى لو كانت سماعة داخلية بيكون شكلها مختلف عن كده. طبعا انا عندي هنا السماعة مكتوب عليها البيانات ومحدد لي ان السماعة جوتها 30 واط. يعني انا كده عرفت ان السماعة 30 واط. طيب السماعة معايا بتعمل على نظام الاوم ولا الفولت؟ ايضا بيكون محدد لي السماعة بتعمل على نظام الاوم ولا الفولت. هنا في السماعة اللي معايا هنا مكتوب ان 70 فولت و100 فولت، ما ذكرش معايا الاوم. اذا السماعة معايا هنا بتعمل على 100 فولت، ومديك خيارات طبعا لو حابب تخليها على 30 واط 15 واط. ده مش موضوعنا، احنا موضوعنا طريقة تشبيك السماعة. انا عندي السماعة بتعمل على نظام الفولت. بروح هنا عندي في الامبليفاير علشان اشوف الاماكن عندي اللي بتعمل على نظام الفولت، لان الامبليفاير بيديك في اغلب الاوقات بيديك خيارات. انا عندي هنا طبعا مكتوب كوم ده بيكون في احد الاطراف الرئيسية، وموجود هنا خيارات معايا اما 70 فولت او 100 فولت. طبعا انا بفك المسمار. طريقة التثبيت يا شباب طبعا لها دور كبير جدا ان الصوت يطلع واضح، وبحيث تكون كل شعيرات الاسلاك اللي طالعة من السماعة او طالعة من السلك اللي موصل بالسماعة تكون موصلة بالمسمار بطريقة كويسة. تمام. طريقة اللف طبعا بتلف السلك بالكامل على المسمار، وبترجع تعيد تثبيته من الاول. ده بيكون احد الاطراف في المكان المخصص ليكم. ثبتنا هنا السماعة في مكانها الطبيعي. طبعا يا شباب لازم ناخد بالنا من التوصيل جدا، لان هو له دور كبير ان الصوت يطلع كويس، وبتكون الصوت صافي جدا مفيهوش اي تشوهات. طب بعد ما ركبنا هنا السماعة في مكانها اللي هو بيعمل على نظام الفولت، بننتقل للمرحلة التانية، طريقة توصيل المايك او الوزنية. بنلف الامبليفاير كده مع بعض. ده شكل الامبليفاير يا شباب من الامام. معايا هنا خيارات للمايكات: 1 2 3 4 5 6 مداخل من المايكات. انا بس اللي بركبه مايك واحد، او ايا كان عدد المايكات اللي عندك تقدر تركب اي عدد مش مشكلة، على حسب طبعا الاماكن اللي موجودة عندك اللي بتحتوي على مدخل مايك. طيب بعد ما ركبت هنا مايك، طبعا عندي الامبليفاير ده 2 زون. يعني ايه 2 زون؟ يعني قسمين، يعني تقدر تشغل كل قسم لوحده. مركب مجموعتين من السماعات، اقدر اتحكم في كل مجموعة لوحدها من خلال الامبليفاير 2 زون. احنا علشان ما نشتتش تفكيرك خلينا في الطريقة اللي احنا بنتكلم عليها، اللي هو طريقة التثبيت وكمان طريقة الوزنية. عندي هنا انا وصلت في امبليفاير في مايك رقم واحد. في حاجة عندنا هنا اسمها الماستر ده اللي هو الصوت الرئيسي للامبليفاير بالكامل. بمعنى انا لو مركب مجموعة من المايكات اقدر ارفع عليهم كلهم مرة واحدة من خلال الماستر ده او باستخدام الماستر. فاحنا في مبدئيا كده لازم نرفع الماستر وليكن على النص. ده الماستر وده القسم رقم 2. بنخلي كل قسم مثلا على النص. وعندي حاجة هنا اسمها البيز او الباز، هو بيكون مسؤول عن التضخيم في السماعات. وده طبعا بيشكل ضرر كبير جدا على السماعات في حالة انه بيكون مرفوع. علشان نتجاهل الخطأ ده وعلشان نتجاهل الخلل اللي ممكن يحصل عندي في السماعة، مرفعش على البيز كتير، بس انا برفع عليه رقم واحد كده وبخليه بنفس الاتجاه. وعندي هنا التريبل، والتريبل هنا مسؤول عن حدة الصوت في السماعات. برفع على التريبل على النص او بعد النص بشوية، وده مش هيشكل اي ضرر على السماعات في حالة ان انا برفع على التريبل.
بعد ما اتحكمنا في الأزرار الرئيسية بروح للأزرار الفرعية، اللي هو هنا كل مدخل مايك في زر مسؤول عنه تقدر تحدد مستوى الصوت اللي انت محتاجه. انا طبعا برفع اتجاه اليمين كده تدريجي لحد ما اوصل للمستوى اللي انا محتاجه من صوت السماعات. طبعا انا مش موصل حاليا الامبليفاير على الكهرباء، ولكن دي الطريقة الصحيحة. بكون ماسك المايك في ايد، والايد التانية شغالة على الزرار واحدة واحدة كده، واقول بسم الله لحد ما اوصل للوزنية اللي انا محتاجها. وديت الطريقة الصحيحة للتشبيك او تثبيت السماعات على الامبليفاير مع الوزنية، مع وزنية الامبليفاير.